موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم منوعات Rocket League الحلقة الثانية مع سوما. انا في المقطع الاول شرحت وش معنى منوعات. معنى منوعات يعني اني اصور في اوقات مختلفة، مو بشرط اني اصور الحين ساعتين اوقف، لا، اصور الحين، اصور بكره، اصور بعد اسبوع، اجمع اللقطات كلها واطلع لكم مثل هذا المقطع. يعني لو تشوفون هذا المقطع، اللقطات اللي في البداية لابس ثوب، هذه كانت قبل اسبوعين من اللقطات اللي في نص المقطع، فهمتوا؟ فيعني مجمع افضل لقطات، وبنفس الوقت ان شاء الله تعجبكم. قناة سوما في ال description، لا تنسون كود VSL في ال item shop، كود VSL Rocket League Exchange راح يخصم لكم 3%، كود VSL في نمشي حاليا مسوي تخفيضات وزي كذا. استخدامك الكودي راح يفيدني انك تستخدم VSL على مشترياتك، وراح يخصم لك في النهاية على مشتريات حتى لو مخفض. كود VVV لستايلي فقط، اذا بتشتري من ستايلي حط VVV، هو الكود الوحيد اللي مختلف عن الاكواد الثانية. وبس، استمتع في المقطع. حاولت نفيكها، مو عندك؟ يعني. nice one. كمل. بحاول بس كذا افيك. هذا ما يفوزون ان شاء الله. ما يفوزون يا رجال، بس انتبه. طلع عليك. كذا عندي. okay يطقها. بحاول المسها الطريقة بس ما اقدر، ما عندي boost. برا برا. حلوين. روح. great pass. يا عيني. great pass bro. حلو. الو. ثبت. والله ما قدرت bro. ما عليه ما عليه. ثاني. حاولت اخر وقت شوي. no boost، صفر، حرفيا صفر. عندي. الحين معي boost. ايوه. يو nice shot، كويس انك سويت كذا. شفته جاي. هوب 106 ما يا توقعت اني ساتر. اوخر. يا اخي اقسم بالله تبليكاته، معليش ذا ما ادري شلون. ما معي boost. نقش. حلو. بس هدف. يا عيني. كانت. بغيت تجيبها من فوق. كنت بكملها لك. شوف. والله تنقيشه جامدة. ايوه. لك؟ على بالي موجود. okay. Double. حلوة. كيف؟ يا الله يا الحظ، اقسم بالله كلها كذا. يا عيني. لو راح فور بعد يجي هذا ثاني. Okay. عندي. ثبت. جاك واحد. عندك استاتر. اقسم بالله ذا بلوكاته مو طبيعية. يا ساتر. يلا روح. بس nice shot. What? انا معي boost عشان كذا سويت كذا، لأنه ناوي يصدمني ما يبقى. امشي okay. صدم ما تصدم، شوف من المرمى ماشي بدون boost، يوم خذ ذا ال boost ايش سويت فيه؟ ووب قهرني اقسم بالله. يلا جاني lag. Okay. lag. اشوف انك ما سويت fake. انا سمعت صوت قطع فجأة كنسلت. والله كويس انك ما سويت. والله الكورة تتمطط عندي بس okay. هاي حلوة. Nice من اول يا اخي، يوم قلت بس بطفي جا الهدف حلو. Okay. طيب عشانك لازم شوف هم حبيبي هم من الاخر هم. وانا قش. اي جر game. وي بنقر. انا اسف. وش ذا ال game؟ والله game غريب، جت control عليه. شوف قاعد يمشي جنبي بس ما اقدر اسوي شيء. وي وش الحركة الحلوانيه ذي؟ انا قاعد ادفه. شوف يا اخي روح لها، قاعد ادف. ابلع خلاص. ايوه ثانية. اوي صدقني forfeit. عدم مثل هذا بس. وي بلك سلو. دورني والله ما اقدر اسوي شيء. لا boost ويدورني ولازم اروح للكورة، ما اقدر اسوي شيء. شوف شطفت ال boost الله يقلب ليسه. قولك؟ ما في كانت تسيب علي. جينا فجرة يا رجال. يا الله يا اخي قاعد اطقطق على الفنك. امشي. وي يا الله. ايوه بس بصمة. روح. سلام. وي هذا فجرنا عشان كذا فجرته، يعني ما في اي نوعية لعبه عبادي okay نطبقه بس بالقوانين. الله الله عليك اسطورتي. قاعد. ايه close one do flip. اما جول. هاي هاي اعطاك do flip بوب. شوف وفجرته. شوف ال assist بس من البداية. يوه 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 يوه. والله منه مرة. وي wow تستوعب شوف كان حق 7 Up. طلع. حارس محارس. let's go. تعال. ما عليك ازهر الموضوع ازهر الموضوع. متأكد؟ yep هو المفروض يعني بالصد الله يعطيه العافية يعني كل هذا محتواي. والله اسف طع قهر والله قهر. يوه let's go. يقطع ام الهدف يقطع ام الهدف. شوف صاير معلم سلو. والله عليك ال pre jump والله 90 جورج. لا انا جاي. ما اخذ انا ما اخذت ال boost. حلومي ياكل جبنة حلومي. يمين بنش بس. عندي lag يجيني بكل بداية game. اسمع لك تجيب ويجيب جول بعد. شوف القوة شوف القوة شوف. لا بس لا عليك جول. يا الهدف يا الله يا ساتر. Calculated. ياي. اوه يوسف يمين. ما عندي boost. انا ابغاك تطقها في جدار زي كذا عشان اعطيك اياها، بعدين اعطى الثانية، بعدين اعطى خير. سلوم خش برا تحت. انا اللي تحت والله. اخوي وقف استسلم. والله اني ناوية، والله اني ناويها. ابغاهم يسجلون هدف. What's wrong؟ والله اني ابغاهم يسجلون هدف حتى كسبت great pass. ليه؟ ليه؟ ابي حماس يا اخي. Okay يلا fake. لا لا fake. لا تبي حماس fake. عليك تبي هدف من اول 20 ثانية؟ يلا let's go. هذا الهدف عليك، اطلع. لعب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا مقطع جديد من الوقت. سلوم قاعد يهينهم. بالله شوف بالله شوف قاعد يهينهم، انا قاعد اشوف. يو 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 يا الريد. هنيك هنيك. Read this bro.